Oui، السلام عليكم حمراوه، كي راكم دايرين؟ غايا لاباس؟ Vlog جديد، فيديو جديد. هذه مده ما بنش، الله غالب كنت شوية مريض مع عقوبه تاع مولديه تاني huit matchs، ما عطاتنيش l'occasion باش نبارطاجي معكم des vlogs وكاع في ستاد. اليوم جات la chance، partie تاع Coupe d'Algérie على حراش هنايا في هدفي. رانا déjà راني في parking، جيت شوية بكري، راهي 4:45 حاجة كيما هكا. وشحال من واحد تاني يرسل لي des messages: علي وين راك؟ علي كي صرالك؟ عادي les vidéos، les vlogs كي صرالهم؟ ما راكش تبان. ولا خوتي كيما قلت لكم والله ما كنت قاد، ومع مولديه كانت تلعب huis clos، ثم ما عطاوناش la chance باش ندخلو ونبارطاجو des vlogs وكاع معكم. هذه خطره جات l'occasion وغادي نبارطاجيها معكم. ومن هذا المنبر خوتي تاني نحمدوا ربي على اطلاق سراح كاع حمراوه اللي كانوا مسجونين في البيض، ونطلبوا ربي تاني يطلق سراح اللي راهم باقيين مسجونين، normalement باقيين ربعة، ربي يطلق سراحهم. ايا خوتي، الماتش تاع اليوم اش غادي تشوفوا؟ غادي تشوفوا l'ambiance تاع حمراوه comme chaque match top. نبارطاجون des moments تاني مع تاع الحراش خوتنا. من بكري زعما كيما نقولوا عندنا علاقة شابة مع حراريشة، ça fait plaisir لهنا راها في دارهم. و j'espère غادي يعجبكم ال vlog تاع اليوم خوتي. كيما نقولوا راني ندير possible تاعي باش يجي vlog زعما في المستوى، مع les commentaires تاعكم راهم زعما يعجبكم شوية هذا المحتوى، ça fait plaisir خوتي. وش نقول لكم، j'espère غادي يعجبكم تاني الفيديو تاع اليوم. ماذا بك صاحبي خلي j'aime، خلي commentaire، surtout surtout خلي abonné باش ما تراطيش les vlogs الجايين. وهذه هي، والسلام عليكم خوتي، bon visionnage، نتلاقوا في السطاد. وحاجه تاني اللي راهي شابه بزاف السنة وراهي عجبتني زعما، وتاني مع الامن الله يعطيها الصحة الامن تاعنا، تنظيم اقسم بالله جاي داخل في غردي parking الله يبارك، اقسم بالله زعما niveau تاع l'Europe direct. الامن الله يعطيها الصحة، اقسم بالله الله يعطيها الصحة، vraiment الله يعطيها الصحة، راهم واقفين عليها. عندكم كل واحد في بلاصته، ما كانش حس، ما كان ضجيج، ما كان والو. و j'espère تقعد كل ماتش كيما هكا. وهذه هي. معكم السلام ورحمة مرحبا الله. بكم خويا. عسلامة عسلامة. لاباس؟ Ça va؟ راك مليح؟ غاية صح لاباس؟ لاباس؟ والله Ça va؟ غاية. الحمد لله. شنو داير؟ Ça va غاية لاباس؟ ولا لا غاية؟ مرحبا. Ça va صاحبي؟ مرحبا بكم عندنا. انتم مرحبا بكم عندنا، والله ça fait plaisir اقسم بالله، وحنايا نبغوكم، طاش نبغوكم. احنا عايشين احنا في وهران وانتم عايشين عندنا احنا normal. وكي دايرة مع الطريق جيتو غاية؟ لا لا ما شاء الله. زهانا واحد مول الموطو يلعب لعب لاصق في القدرة. مقابله تكون مليحة وتكون كيما نقولوا باش نشوفوا كره قدم ان شاء الله بربي، parce que stade كيما هذا تما لازم نشوفوا كره قدم، وان شاء الله بربي ان شاء الله تكون partie مليحة وتكون في المستوى كيما قلت، جينا في وسط. وان شاء الله كيما نقولوا احنا نقولوا qui meilleur qui gagne، يكون مليح في ال terrain يربح، وان شاء الله تعرف الحراش زعما حنا دوك هذيك راك تعرف. حنا اللي نربح، راك تعرف الحراش. هذيك هذيك في قلبنا واحد حنا اللي نربحوا ان شاء الله. والله ça fait plaisir، ça fait plaisir. ما راهيش في بلاصتها في ال nationale. ان شاء الله ان شاء الله. تعرف هذه كره قدم تجمع. روح شوف واحد ما كاين ساز غير انس. حنايا وا c'est vrai. انس ساجد. راكم في داركم كيف انتم خوتنا غادي هضره ولا؟ حسن النية، إن شاء الله. ما عندناش حسن نية والله ما نجيو دارنا نعرفوا كش يديروا الوهارنا و les Algérois هكذا. كيما نقولوا من بكري كيما نقولوا الغرب كاع يلعب بالون، عندهم ballon c'est كيما نقول حنا الفن تاعنا تاع الجزائر تقريبا راه في الغرب. تعرف نقولوا من قلبنا 80 هاك مولودية وهران. ما نقدروش ان شاء الله مولودية وهران. نديروا حاجة شابه، نديروا حاجة شابه، خلونا Coupe d'Algérie وحنا نتمنى لكم championnat. لا لا رانا طامعين، لا لا والله رانا طامعين، لا لا والله رانا طامعين، والله غير رانا طامعين. وكيما نقولوا والله لا ça fait plaisir، l'essentiel المقابلة تكون في القمه. نلعبوا كره قدم خاوه وان شاء الله le meilleur qui gagne، وحنايا qui gagne. بارك الله فيك. ولا ربحتونا وحنايا ثاني صحتكم. ثاني كنطلبوا لك النجاح. الله يحفظك خويا. امين. بسم الله ما شاء الله. امين. الله يحفظك. امين خويا. ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. كاش ربي في الصطاد. الله يا ربي جهنم. حلفليش في الصطاد. مرحبا بكم خوتي. سمي البوراك حامي. عاونوه. ديرش عليه. الله حمار شاب يدير. حمار ديرها جاي. سمعتها. ولا ما كاش ربي. مرحبا بكم خويا. الله يبارك فيك خويا العزيز، الله ينورك، الله يعطيك الخير. امين. شوف واش نديرو اليوم يوسف؟ قول لي خلصنا هذا خويا، قول لي خلصنا. قود بيسقسيك. شنو نديرو؟ نربحو ولا نخسرو؟ عاوديها عاوديها. عاوديها. قول احنا شكون؟ قول له احنا شكون؟ برافو. حملي ولا Vive l'Algérie, oui. Ça c'est les copains. Vive l'Algérie. Merci les confrères, الله يحفظك عليك. عايش الشرف. دير vlog في الدرب روح. الله يحفظك خويا. كاش، ما عنديش كلمات. اقسم بالله moral راه في zéro، moral راه تحت الارض. équipe nationale 2، avec tout respect للحراش تاع équipe nationale 2، تجي تربحك في ستادك هنايا، اقسم بالله لا c'est grave، c'est grave، c'est grave. En plus de ça مكاش اللعب، اكسيون ما درتوهاش، جواره باردين، جواره مكاش حراره، مكاش motivation، ماشي motivés، باردين. هادي ما كاش ماتش تاع championnat، معليش تخسر. ماتش تاع Coupe d'Algérie تخسر تاليمينا خويا. راه شو ولا هذا قاعد داين دراهمهم كاش لي سال هذاك عريبي راه خالعني اقسم بالله. لعب كاع les matchs، دقيقة ما ضيعهاش، marqué deux buts، تيرا ما تيراهاش على gardien ديالو، تيرا ما تيراهاش. راني حاير خوتي، نقسم لكم بالله راني خارج من stade مشوكي. دروك تفوت سمانه سمانه، moral في ال zéro. حنايا عندنا غير بولا اللي تفرحنا، دراهم ما كاش، ما كان خدمه، ما كان الاخر، تزيد مولديه تخسر. كي تفوت سمانتك ربي حنبوك. جواره اقسم بالله joueur ما يستاهل يلعب في مولديه، والله واحد ما يستاهل، والله لا بزاف خوتي. نقسم لكم بالله سمانه كل سمانه، كل ماتش كل ماتش كل ماتش كيما هكا. شابين نقول لكم بصحتكم، طريق سلامه. شابين نقول لكم خوتي جات كيما هكا. حراش لعبوا بولا جميله، يستاهلوا كاليفو. داك عقبه يطاكي ولا يدور في ال terrain، شاوشي يلعبها له طعمين، يحطها في صدرها يلعب à l'aise. تاعنا قاعدين نتفرجوا فيه normal، تقول contre لينا، تقول راهم يلعبوا contre لينا، داخلين باردين. رب العالي بين طرطق، اقسم بالله ما قديت كتب عليكم خوتي، والله لا c'est grave، والله لا c'est grave. خاصنا équipe complète، والله واحد ما يصلح، نقسم لكم بالله c'est grave، والله لا c'est grave. L'essentiel خوتي نشكركم بزاف اللي قعدتوا حتى la fin تاع la vidéo، وصلنا la fin. ماذا بيك صاحبي لك باغي تعاوني خلي j'aime، خلي abonné الا تقد، ماذا بيك هادي زعما ما خاسر والو، غير تكليكي برك هذا مكان، خلي abonné باش الاولى تموتيفيني انا، والزوجة ما تراطي حتى فيديو. عطينا رايك في les commentaires على partie تاع اليوم، على les joueurs. انصار تاع الحراش نطلبوا منهم طريق سلامه ويستاهلوا qualif ويطلعوا nationale 1، والله بلاصتهم ماشي تما. جمهور زعما في القمه، malgré واحد l'action قبيلة ضربونا بال signal، والله تكلمت حدايا، اقسم بالله لا تكلمت حدايا، mais فئة قليله زعما ماشي كاع. اخوتي تتهلاو في روحكم و حتى خطره الجاية، السلام عليكم.